ما هو ارتجاع المريء؟ عندما يتدفق حمض المعدة بالاتجاه الخاطئ عائدا إلى الأنبوب الذي يربط بين الحلق والمعدة والذي يسمى المريء، هذا يسمى ارتجاع مريئي. إذا أصبح يحدث كثيرا دون أي تحسن يسمى مرض الارتجاع المريئي. الأعراض تشمل ألم بالصدر، كحة، صعوبة بالبلع. تزيد الأعراض عندما تكون مستلقي أو نائم. أحيانا يرجع بعض الطعام والحموضة إلى الفم. دور الطعام الذي يأكله الشخص يمكن أن يكون له تأثير كبير على ارتجاع المريء. هناك قائمة طويلة من الأطعمة التي على الشخص الذي يعاني من الارتجاع تجنبها، منها الشوكولاتة، البصل، الحمضيات واللحم الأحمر. كما يوجد أطعمة أخرى تساعد في تخفيف الارتجاع أو على الأقل عدم جعله أسوأ. أولا، صدور الدجاج. صدور الدجاج مليئة بالبروتين وسهلة الهضم. أن يتم نزع الجلد عنها ويتم شويها أو تقلى بقليل من الزيت. ثانيا، الماء أفضل شراب للارتجاع المريئي. المشروبات السكرية يمكن أن تهيج الحموضة وكذلك عصيرات الحمضيات. المشروبات الغازية ممكن أن تضيف الغازات وتزيد من التجشؤ مما يجعل من ارتجاع المريء أسوأ. ثالثا، الزنجبيل. هذه الجذور يمكن أن تهدئ من المعدة المتهيجة. جرب شرب شاي الزنجبيل الساخن بدون إضافة كافيين والذي يزيد من أعراض الحموضة، أو امضغ بعض جذور الزنجبيل المجفف. تأكد عدم إضافة الكثير من السكر والذي يهيج المعدة. رابعا، البطيخ. هي فاكهة قليلة الحمض ولا تهيج المعدة، ولا شيء مثل أكل قطعة بطيخ كبيرة في يوم حار. كذلك الشمام والمن خيارات جيدة. خامسا، الرز البني. هل تبحث عن طبق جانبي لا يفاقم الارتجاع؟ إن هذه الكربوهيدرات المعقدة والذي تعني أنه يأخذ وقت طويل حتى يتم هضمها، ليس مثل الكربوهيدرات البسيطة مثل الرز الأبيض والحلويات والمشروبات السكرية والتي تفاقم الارتجاع. إن الرز البني أيضا يحتوي على ألياف إضافية مقارنة بالرز العادي، مما يجعله خيارا أفضل. سادسا، الشوفان. إن الفطور المليء بالألغام التي تفجر الارتجاع مثل النقانق، البانكيك، الدونات والأطعمة الدهنية كلها تجعل الوضع أسوأ. إن الشوفان هو الخيار الأفضل، يحتوي على الكثير من الألياف التي سوف تشعرك بالامتلاء ويعطيك طاقة كافية لساعات. لكن انتبه للإضافات، لأن الكريمة والسكر والنشا والفواكه المجففة كلها يمكن أن تهيج أعراض الارتجاع المريئي. استخدم الفواكه الطازجة بدلا من ذلك. سابعا، البطاطس. هذه الخضار الجيدة وكذلك البعض الآخر مثل الجزر والفجل والجزر الأبيض مليئة بالكربوهيدرات المعقدة والألياف الصحية، لكن يجب عدم طبخها مع البصل أو الثوم لأن هؤلاء يهيجوا ارتجاع الحموضة. ثامنا، زيت الزيتون. ليعمل الجسم بشكل سليم فإنه يحتاج إلى الدهون، لكن الأطعمة الدهنية يمكن أن تجعل من أعراض الارتجاع المريئي أسوأ، فيكون الأفضل أن يبقى الشخص بعيدا عن الزبدة والسمن واستبدالهم بالدهون الصحية مثل زيت الزيتون، ولكن استخدامهم بكميات بسيطة لاحتوائهم على الدهون والسعرات الحرارية. تاسعا، الخس والكرفس. الارتجاع يمكن أن يسبب الغازات، لهذا تجنب الأطعمة التي تجعل من الأمر أسوأ مثل البقوليات والفواكه المجففة، وتناول الخضار الخفيفة والصحية مثل الخس والكرفس قليلة السعرات الحرارية، سهلة على المعدة ولا تسبب الغازات. عاشرا، الشمر. له نكهة معتدلة وقليل الحموضة، يهدئ تهيج المعدة والذي يعد سببا واحدا من أعراض الارتجاع المريئي. يمكن تحميصها وتقديمها كطبق أو تقطيعها وإضافتها إلى السلطة. اشتركوا في قناة إفادة حتى تصلكم معلومات مفيدة، وشكرا لكم على المتابعة.